مشاهدينا الدراما في كل مكان، اهلا بيكم في حلقه جديده من فلاش، يوم جديد وان شاء الله يكون يوم سعيد على حضراتكم، يوم مليء بكل اخبار الفن والفنانين. هتتابعوا معانا في حلقتنا النهارده فلاش في مهرجان اوسكار ايجيبت بمركز التعليم المدني. فاصل ونرجع نبتدي حلقتنا، خليكم معانا. بمركز التعليم المدني بالجزيرة افتتح مهرجان أوسكار إيجيبت للسينما القصيرة والتسجيلية فعاليات دورته العشرة، وده بحضور العديد من النجوم والفنانين اللي تم تكريمهم من المهرجان. وأهدى المهرجان دورته السنة دي للفنان الراحل الكبير حسن مصطفى، واللي قدم للمسرح والسينما والتلفزيون العديد من الأعمال المتميزة. كاميرا فلاش حضرت مهرجان أوسكار إيجيبت السينمائي، وكان لنا لقاء برئيس المهرجان الفنان عادل عمار، وكمان كان لنا لقاء بمدير المهرجان نجلاء يعقوب، بالإضافة إلى لقائنا بالفنان حلمي فودة واللي تم تكريمه من قبل المهرجان. تعالوا نشوف لقاءاتنا الجاية بيهم وارجعوا لنا مرة جديدة. مهرجان اوسكار ايجيبت ده تقريبا اول مهرجان قطاع خاص في مصر. بعد كده لما انا جيت اعمل مهرجان قطاع خاص للافلام الروايه القصيره والتسجيليه، قابلتنا شويه صعوبات في الاول، لكن الحمد لله قدرنا نكمل المشوار. والمهرجان في حد ذاته انا كنت باني على 3 اهداف. مهرجان اوسكار ايجيبت تكريم شباب السينما المستقله اللي هم بيعملوا افلام روائيه قصيره وتسجيليه، لان هو بيعمل الفيلم من جيبه يعني، وما كانش في منفذ للافلام الروايه القصيره غير منصات اليوتيوب فقط لا غير. فبالتالي لما انا اعمل مهرجان واعرض فيه افلام ويبقى فيه لجنه تحكيم وفي نجوم هي اللي تكرم الشباب دي، فده بالنسبه له يديله حافز ودافع جامد جدا. هو الاختيار كان صعب شويه، لان المفروض المره دي كانت على روح المرحوم الفنان المصطفى، فكانت كان سهل علينا ان احنا نعرف المكرمين شويه، فكنا بنختار بدقه شويه في الموضوع ده. بيبقى داعم ليهم، بنقف جنب منهم بالنسبه لاي حد عنده مشروع، من الفنان، ممثل، مطرب، شاعر، هاند ميد، الشباب اللي هم عندهم مشاريع جديده لسه وتحت ما حدش مسلط الضوء عليهم، فاحنا بنحاول نسلط الضوء عليهم عشان يتعرفوا اكتر. هو الواحد في لحظات التكريم دائما يسترجع المشوار من اوله، يعني من لحظة والله ما دخولي للوسط الفني، من لحظة ما سبت المنصورة بلدي وجيت دخلت أكاديمية الفنون، معهد عالي فنون مسرحية، ولجان الاختبار، والأستاذ سعد أردش، والأستاذ كرم مطاوع، والأستاذ جليل الشرقاوي رحمة الله على الجميع، أساتذة كتير اختبرونا وامتحنونا وكملنا معاهم المشوار في الدراسة، ثم زاملناهم بعد كده، والأعمال بقى التلفزيونية والمسرحية والإذاعية. لا، مشوار بيبقى طبعا فيه كتير من الفرحة، كتير من الشجن في وقت واحد. ولسه مكملين مع حضراتكم ومهرجان أوسكار إيجيبت للسينما التسجيلية والقصيرة، واللي بيعتبر فرصة للشباب من صناع الأفلام التسجيلية والقصيرة لعرض أعمالهم وتشجيعهم على العمل والإبداع. كرم المهرجان في دورته السنة دي الفنانة غادة إبراهيم ودنا أبو زيد، وأيضا الفنان والمونولوجيست فيصل خورشيد، واللي التقت بيه كاميرا فلاش وكلمنا عن سعادته بالتكريم. وأيضا كان لنا لقاء بالمخرج إيهاب كمال والفنان علي علوش وفهد النميري. تعالوا نشوف هيقولوا ايه الكاميرا فلاش وارجعوا لنا مرة جديدة. والله يمكن التكريم انا بعتبره السقفه اللي باخدها بعد ما اخلص الفقره بتاعتي، يعني بعد ما اي فنان او اي مبدع بيقدم حاجه كويسه والناس بتسقف له،
انا بعتبر ان ده تكريم، التسقيف نفسه في حد ذاته ده تكريم. طبعا سلسله التكريمات اللي بشكر عليها كل مؤسسه الدوله اللي كرمتني وقدرت قيمه ما اقدمه، وقدرت قيمه ان انا بسعد الناس وبحاول ان انا بسعد الناس. بتوجه طبعا اليوم بكل الشكر، وبشكر كل القائمين على مهرجان اوسكار ايجيبت، ويا رب ان شاء الله مزيد من التكريمات ومزيد من شهادات التقدير. هو مهرجان اوسكار ايجيبت هو النافذه يعتبر الوحيده اللي بتدعم الشباب المستقلين، لان احنا ما فيش نقابه بتدعمنا وما فيش انتاج، فاحنا بنعمل افلام قصيره بوجهه نظرنا بتكلفه من جيوبنا بممثلين هواه. بنحاول بقدر الامكان نقدم فكره كويسه ليها مبدا. والمهرجان ما شاء الله يمكن كذا دوره نشترك فيها والحمد لله ناجح والحمد لله مستمر. انا من اول دوره بورسعيد كنت الصدفه يعني كنت عامل فيلم اسمه عصفورة الجنه، والنهارده بشارك بفيلم اسمه عصفور النار، هي يمكن تشابه او صدف. والمهرجان يعني في لجنه تحكيم ممتازه، واستاذ عادل عمار مشكورا بيبذل مجهود كبير جدا. هقول المهرجان النهارده يعني بيجيب المواهب طبعا اللي هم مش قادرين يوصلوا للافلام الكبيره، فده بيعتبر بالنسبه لهم كورشه او كبدايه عمل او كبدايه شهره، وبيخلي طبعا المنتجين والمخرجين اللي هم يعني ايه من الوسط الاوسط بينموهم بيشتغلوا، لان انت عارفه النهارده الفيلم عشان يبقى فيه ابطال بيتكلف كتير قوي، لكن الافلام القصيره بتبقى جايه من واقع الحياه، من وسط الناس اللي بيحكوا عن نفسهم طبعا بصفه عامه، وبيبقى تكلفه بسيطه. فبقول ان شاء الله نتمنى نشوف حاجات تعجبنا باذن الله ان شاء الله، ونقدر نوصل اي رساله لكل المصريين. والله انا سعيد جدا يعني بالمهرجان النهارده مع الاستاذ عادل عمار، وان هو يعني بيشوف الموهوبين وبيلمع كم ممثل حلو وبيشوفهم يعني بيفضلهم، بيدعمنا ان هو يعني بيحاول يطلعنا، بيحاول يخلي الناس تشوفنا، يشوف المخرجين، يشوف الممثلين، بنشوف يعني نلاقي نفسنا على التلفزيون. مشاهدينا الدراما في كل مكان، وبكده نكون وصلنا لنهاية الجزء الأول من حلقتنا، لكن أخبارنا ولقاءاتنا وكمان تقاريرنا الفنية ما بتخلص. ممكن تتابعوا عدد من الأعمال الدرامية اللي بيتم عرضها على شاشتنا، شاشة نايل دراما، عشان هرجع لكم من بعد ساعات قليلة، وهيكون معايا مجموعة متنوعة ومتميزة من كل الأخبار الفنية اللي هتشوفوها بس معانا في فلاش.